دي علبة فازلين ب5 جنيه. طبعا كلنا بنشوف وصفات كتيرة داخل فيها الفازلين، وناس كتيرة بتروج ليه انه سحر. منكرش انه ليه استخدامات كتيرة كويسة جدا، بس برضو لازم نبقى عارفين انه ليه اضرار تانية لو استخدمناه بشكل غلط، او في بعض الاماكن لو استخدمناه عليها ممكن يضرنا. فالنهاردة انا هقولكوا استخدامات قوية جدا وكويسة جدا ممكن تبقى مش عارفينها لو انا عندي الفازلين ده اقدر استخدمه فيها، واستخدامات تانية انتوا بتستخدموها بشكل غلط وممكن يسبب لكم اضرار فيما بعد بدون ما انتوا تحسوا. الفازلين، اول حاجه في الكومنتات قولوا لي تحت انتوا بتستخدموه ولا لا، وبتستخدموه في ايه. طيب الفازلين ده يا جماعه عباره عن المكونات بتاعته تقيلة جدا، عبارة عن زي شمع وبعض المستخلصات نتيجة تكرير البترول، يعني مشتقات كده من البترول متكررة ومتصنعة ومستخلصة بشكل كويس وآمن للاستخدام، مفيش أي مشكلة. لكن أول غلطة بيقع فيها ناس كتيرة إن هما بيستخدموه كمرطب ومغذي في حالة الجفاف الشديد، وده مش حقيقة وده مش هيكون مفيد ليهم بأي شكل من الأشكال. الفازلين من أنواع المرطبات اللي اسمها اكلوسيف. اكلوسيف ده يعني بتعمل حاجز، ماسك على البشرة، زي الماسك اللي احنا بنلبسه بالظبط حاليا. كل الفكرة ان احنا لما بنلبس الماسك ده بيعمل عازل بيحمينا من اي حاجة من بره تدخل، اي جراثيم كورونا او غيرها، اي فيروسات في الجو، اي حاجة مضرة، وفي نفس الوقت بيخلينا احنا نفسنا محتفظين باي حاجة عندنا او خارجة مننا ما تخرجش بره، بتحمي الناس مننا. ده اللي بيعمله بالظبط الفازلين على الجلد، ان هو بيعمل كعازل كماسك يخلي الجلد ما تأذيش باي حاجة من بره، ما يوصلوش اي جراثيم اي ميكروبات. وده هنقول استخداماته في ايه، هيكون مفيد جدا في حاجات معينه، وفي نفس الوقت بيخلي الجسم ما يفقدش اي ترطيب جواه، اي ميه او اي حاجه. بس الغلط هنا ايه؟ اني لما احطه على جلد اساسا ناشف، اساسا ما فيهوش اي ميه، اساسا ما فيهوش اي رطوبه، هيعمل ايه؟ مش هيعمل اي حاجه ولا هيخليه يستفيد باي حاجه، لا، هي مجرد نتيجه مؤقته. لما انا حطاه حاسه بالملمس الناعم بتاع الفازلين نفسه مش بتاع ايدي، بعد شويه او بعد ما امسحه او بعد ما نتيجته تروح خلاص انا كده ما عالجتش اي حاجه. طيب هل ده معناه ان انا ما استخدمهوش كمرطب؟ لا، انا ممكن استخدمه. ازاي؟ قبل ما اقول لكم ازاي عايزه اقول لكم، لو انتوا اول مره تشوفوني انا دكتوره منى صبري، دكتوره صيدلانيه، بعمل لكم فيديوهات كتيره للبشره والشعر والصحه العامه. دوسوا على زر الاشتراك لو انت اول مره تشوفوا القناه، ودوسوا كمان على زر الجرس علشان الناس اللي بتشتكي ان ما بيجيليهاش اشعارات بالفيديوهات الجديده وبترجع تقول لي ايه ده انا ما شفتش الفيديو ده. تاني حاجه روح على الانستجرام، هتستفادوا ان شاء الله من الريلز اللي بنعملها هناك والاسئله اللي بنجاوب عليها والريفيوهات. كمان عندنا الفيسبوك بنكتب فيه اسئلتنا بوستاتنا، انا برد عليكم، الادمنز اللي معايا بيردوا عليكم، كل الناس بيقول لكم تجاربهم مع اي منتج انتوا عايزينه. فما تنسوش هتلاقوا كل اللينكات دي تحت في صندوق الوصف وتحت في الكومنتات. خلونا نقول ازاي اقدر استفيد بيه لو انا فعلا جلدي جاف. انا اقدر استخدمه كطبقه بس بعد ما احط طبقه كويسه من اي مرطب. لو انا عملت ترطيب كويس لايدي لرجلي للركب للاكواع لاي حته، اقدر احط بعدها طبقه الفازلين. ده هيساعد جدا جلدي ان هو يمتص المرطب ده ويخليه ما يطرش، ويبقى انا كده استفدت بيه اقصى استفاده، قويت النتيجه بتاعته، ساعدته ب5 جنيه بس، وعمل معايا فرق جدا في الاماكن الجافه. كمان اقدر استخدمه في تشققات الكعبين. مهم قوي ان انا طول اليوم برطب، طول اليوم مثلا بحط منتجات ترطيب، بس بحس انها بتطير، بحس انها خفيفه. لا، ممكن اجي بالليل بعد ما احط كريم الترطيب بتاعي كخطوه اضافيه احط طبقه من الفازلين، البس شراب او كيس او ايا كان هتعملوه، هيقويه، هيخليه يدخل لجوه، يزقه كده انه ما يخرجش، وبالتالي هتلاقوا نتائج كويسه جدا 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 منه في موضوع الترطيب. الفازلين للشفايف برضو من الاستخدامات المنتشره قوي، بس اعتقد انتوا فهمتوا خلاص ان لو انا حطيته على شفايف ناشفه اصلا ومتشققه مش هيديكي النتيجه اللي انت عايزاها، بتكون نتيجه مؤقته فقط لكن مش هيكون معالج. لكن اقدر استخدم اي زبده كاكاو، اي زيت شفايف، اي زبده بحبها للشفايف، او اي كريم، واحط بعد طبقه من الفازلين للشفايف المتشققه، ده هيخليه يحتفظ بالترطيب لفتره اطول. وكمان اقدر استخدمه كسكراب. تب كده بعملها سريعا لما اكون ما عنديش اي سكراب للشفايف، ممكن احطه عادي طبقه على شفايفي وبفرشه اسنان، طبعا ما كنتش بستخدمها لاسناني، واعمل كده فرك بسيط هيخليه يدي توريد كده للشفايف ويساعد ان هو يتخلص من كل الجلد الميت اللي فيها. كمان اقدر استخدمه في تثبيت الريحه، ودي حاجه بيستخدمها ناس كتيره قوي. طبعا اللي مهتم بالبرفيوم عارف ان انا عشان يثبت لفتره اطول برشه على مناطق النبض زي هنا كده وهنا وعند الرقبه ومنطقه الصدر.
فانا ممكن قبل ما احط البرفيوم بعمل طبقه صغيره كده هنا وهنا وهنا وهنا، وارش عليها عادي. ده الطبقه الدهنيه دي بتخلي البرفيوم يثبت فيها فتره اطول، وبلاش نفرك بعدها لان الفرك ده على فكره بيغير من ريحه البرفيوم. كمان اقدر استخدمه كعازل في بعض الحالات. يعني مثلا لو انا بصبغ شعري، وفي ناس بتلاقي الجبهه خدت اللون او لقطت اللون، فانا ممكن احط طبقه كده صغيره لو انا مش عايزه حاجه تيجي على وشي. كمان مثلا الناس اللي بتستخدم حاجه زي الكالوماج، ده اللي هو بيستخدموه في عين السمكه عشان يقشروه، ده محلول قوي جدا، لو جه على الجلد اللي حواليها بيروح مقشره بشكل رخم. فانا ممكن احط طبقه من الفازلين حواليها كعازل، واحط عليها على المكان اللي انا عايزاه بس. في كمان ناس بتستخدمه علشان يمنع تصبغات الاسنان، لما احط روج قوي فمش عايزاه يطبع جوه، فبحط طبقه كده صغيره، بعد كده احط الروج واقدر امسحها عادي. وعلى فكره لو دخل منه حته صغنطوطه خالص للفم، يعني دي مش حاجه مؤذيه قوي، طبعا مش هبلعه، بس لو بالغصب ما تقلقش خالص من الحركه دي. تعرفوا انكم كمان ممكن تستخدموه في الجروح البسيطه، زي مثلا لو قطعت سكينه او بعمل شيفنج وشي او جسمي وحصل جرح بسيط، ممكن اغسل الجرح كويس واعقمه واحط طبقه من الفازلين، ده هيحميه، هيقلل من هو على فكره يطلع دم، وفي نفس الوقت هيحميه من اي بكتيريا اي جراثيم، زي ما بيقولوا كده ان الجرح يتلوث. هو بيحمي من كل ده، بيعمل كعازل، وبالتالي الجرح بيبتدي يحصل له هيلينج او الالتئام بشكل اسرع. كمان ممكن نستخدمه في الحروق البسيطه في المطبخ، مش اكتر من كده. مثلا يعني اللي هي لسعه الحله او ميه سخنه او حاجه، بعد طبعا نحط ايدي تحت الميه الجاريه لفتره طويله عشان تبردها. لو انا ما عنديش كريم حروق، اقدر احط ده بشكل مؤقت كعازل كده عليها برضه لحد ما اجيب كريم حروق واستخدمه. بالنسبه كمان للتسلخات او الالتهابات يعني اللي بتيجي من الاحتكاك بالذات في الهدوم الجينز او الهدوم الضيقه، ممكن احط طبقه من الفازلين، ده بيخلي الجلد بتاعي زي ما قلنا رطب او محتفظ بالرطوبه اللي فيه، وفي نفس الوقت بيقلل الاحتكاك فمش هيحصل الالتهاب. واخر حاجه افتكرتها دلوقتي، للناس اللي بيكون شعر حواجبهم سميك وعلى طول كده واقف زي ما بيقولوا، او مش مترتب مش متسرح كويس، ممكن بيسرحوا بفرشه ماسكارا او اي فرشه، وممكن يستخدموا مسحه صغيره خالص خالص من الفازلين هتثبته شويه كده. انا حاولت اقول اكتر الفوائد اللي انا جايه على بالي دلوقتي، انتوا كمان اكتبوا لي لو بتستخدموا حاجات تانية مفيده، بس زي ما قلنا هو ممكن يكون ليه اضرار، شويه تحذيرات كده لازم اقول لكم عليها. لازم احذركم من انكم تستخدموها في 5 اماكن بالتحديد. اول حاجه لو انتي بشرتك دهنيه او معرضه للحبوب، اوعي تفكري تستخدميه على بشرتك، هيبهدل الدنيا وهيسد المسام وهيطلع لك حبوب. كذلك لو جسمك كمان في اماكن معرضه للحبوب زي منطقه الصدر والظهر والبيكيني اريا، الحاجات دي بيكون برضو فيهم شويه نشاط لو هو دهنيه وبيطلع فيهم حبوب، اوعي تحطيها عليهم. ما تحطوش برضو عامه على المناطق الحساسه زي البيكيني والاندر ارم، المسام هناك صغيره شويه هيسدها وهيحبس، لو في بكتيريا اوريدي بتكون موجوده في المكان ده هيحبسها، وده مش هيكون شيء لطيف ابدا ابدا. كمان احذرك من انك تستخدميه تحت العين، في ناس بتستخدمه ترطيب تحت العين ودي مش حاجه لطيفه، واتكلمنا عن ده في موضوع الميليا، ممكن يبقى من مسببات الميليا او الحبوب الصغيره اللي بتطلع تحت الجلد. وخامس تحذير وخامس حاجه احذرك انك تستخدميه منها، في ناس بتستخدمه كلوبريكانت او ملين في العلاقه الزوجيه، ودي لازم احذركم منها عشان اكتشفت ان الموضوع ده منتشر كتير، وده غلط كبير جدا جدا، مش المفروض ابدا ان هو يستخدم في الاماكن الخاصه دي عند الست، ده غلط ممكن يكون ليه اضرار، فاوعوا تستخدموه، في حاجات طبيه في الصيدليه بتستخدم لده. وبكده يكون خلصت انا الاستخدامات اللي عندي والاضرار اللي عندي، عايزه اسمع رايكم، عايزه اسمع استخداماتكم، ولو استخدمتوه في حاجه برده ضركم قولي تحت في الكومنتات، واشوفكم الفيديو الجاي على خير ودمتم حلوين وفاهمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.